السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة نبدأ إن شاء الله lesson 2 من unit 1 human respiratory system. نسمع الفيديو للآخر لأن الدرس ده هناخده على مرة واحدة. human respiratory system الجهاز التنفسي. بيقول لي man requires the process of respiration. الإنسان بيحتاج عملية التنفس ليه to get the needed energy from the nutrient، يعني يقدر يحصل على الانرجي من المواد الغذائية. in order to ليه بقى برضو بياخد الانرجي دي ليه enable the body systems to doing their different function، يعني يقدر يقوم بأي وظيفة من الوظائف اللي احنا كنا قلنا عليها في أول درس such as transport, motion, excretion and sensation. أي activity بيعمله الجسم محتاج ايه energy. كده نقدر نقول respiration معناها ايه is the process يعني عملية بتحصل by which human can get energy from burning of digested food، يعني العملية اللي بيحصل فيها الجسم ده على الانرجي by burning of digested food بسبب عن طريق احتراق ايه الغذاء. or the process in where the air rich in oxygen enters into the lung، يعني ايه العملية اللي بيبقى فيها الاير بيبقى شايل اكسجين مليان بالاكسجين enters the lung بيدخل ايه to lungs and the air rich in carbon dioxide released out يعني goes out يعني بيخرج released outside ايه the to lung، يعني البروسيس اللي بيحصل فيها ان الهواء بيدخل معاه اكسجين لللنج وفي نفس الوقت بيخرج معاه كربون دايوكسيد من اللنج. طيب ايه علاقة اللي احنا قلناه ده باللي قبله؟ كون ان انا محتاجة اعمل burning of digested food انا محتاجة اكسجين، يعني اقدر اقول respiration عبارة عن burning of food عشان اجي اخد energy، او في نفس الوقت اقدر اقول ان ايه عملية الحصول على ايه الاكسجين وخروج ايه الكربون دايوكسيد جاز. the more active your body is، كل ما بعمل activity اكتر the more your respiration times increases. هنا time مش معنى time يعني وقت، هنا time بمعنى مرات، عدد مرات الايه respiration increases يعني ايه يعني بتزيد. كل ما بعمل activity كل ما ايه كل ما بجري مثلا كل ما بتحرك بسرعه كل ما number of times of respiration increases بتزيد ايه عدد مرات التنفس. بنبدأ ننهج. structure of respiratory system، هشوف الستراكشر بتاعه تركيبه عبارة عن ايه. number 1 nose او or nasal cavity يعني تجويف الانف or nose بقول عليه nose او nasal cavity. pharynx اخدنا قبل كده في digestive system قلنا common cavity. trachea نبص على التراكية فين. 2 bronchi 2 lungs يبقى تاني nose pharynx trachea bronchi lungs. التو برونكاي لما بقول 1 برونكس بقول برونكس، برونكاي دي الجمع بتاعها. number 1 nose is lined with يعني متبطنة ب mucus layer and hair. يبقى عندي أول حاجة بقول mucus layer يعني طبقة مخاطية and hair يعني شعر صغير موجود إيه في الأنف. طب إيه وظيفته؟ بنقول to obstruct يعني يحجز and filter the dust and microbes from the air. أي هواء داخل بينقيه وبيحجز منه إيه الهواء الأتربة والغبار. number B blood capillaries دي عبارة عن tiny blood vessels صغيرة جدا. طيب blood vessels دي بتعمل ايه warm the air او warm the inhaled air يعني يقصد بيه هواء الشهيق الهواء اللي داخل الايه للأنف. number 2 pharynx زي ما قلنا في lesson 1 pharynx is a common cavity leads to esophagus and trachea، وقلنا برضو تنفع لما اقول a common cavity leads to digestive system and respiratory system. number 3 trachea it's a tube supported يعني مدعومة يعني ممسوكة by incomplete cartilaginous rings. تمام موجود فيها incomplete cartilaginous rings يعني cartilaginous يعني ايه حاجة عاملة زي بيسميها غضاريف يعني ايه شبه الأجزاء اللي موجودة في الفرخة كده بنلاقيها حاجة زي الصلبة بس ما بتبقاش ناشفة قوي. incomplete ليه بتبقى تاخد نص دايرة. بقول incomplete لأنها واخدة ايه مش دايرة كاملة مش مقفولة تماما. طيب الفانكشن بتاعتها ايه make it permanently open بتخلي التراكية ايه على طول مفتوحة
كأن حلقة حطيتها جوه بالونة. لما احط حلقة او خاتم جوه على بق البالونة من فوق، هلاقيها ايه؟ مفتوحة على طول، بتفضل مفتوحة. دي الفكرة، ان هي بتفضل ايه؟ مفتوحة على طول. lined with cilia، ده نمبر بي. lined with cilia يعني ايه؟ cilia يعني اهداب، يعني حاجات بتبقى شعر صغنن جدا جدا, جدا او شبه الشعر صغير قوي. طب بيعمل ايه؟ eject up. eject up يعني بيطرد، يعني sweep out the strange object. strange object يعني اي جسم غريب بيبدأ يدخل فيها، اي حاجة بسيطة بتدخل حتى ولو نقطة ما، بيبدأ ينطرها، بيخرجها بره. طيب كده احنا خلصنا التركية. يبقى التركية فيها incomplete cartilaginous rings، وفيها lined with ايه؟ cilia، متبطنة برضو بايه؟ بالسيليا. طيب at the top of trachea، ناخد بالنا الحته اللي فوق، نبص على الرسمه كده فوق خالص، في حاجتين في حاجه اسمها مكتوبه ايه؟ مكتوبه اللارynx. تمام. ايه هي اللارynx؟ بسميها فويس بوكس. لو احنا اتكلمنا او عملنا صوت زن وحطينا ايدينا على زورنا كده، هنلاقي في حتت كده ايه؟ اعلى، صوتها اعلى من اي مكان تاني. هي دي بسميها الايه؟ اللارynx. بسميها فويس بوكس، اللي فيها الاحبال الصوتيه بتاعتنا. طيب فيها ايه كمان في التوب؟ فيها الابيكلوتس. الابيكلوتس ده بيعمل ايه؟ close the larynx or close the trachea during swallowing. وقت البلع بيعمل ايه؟ بيبدأ يقفل على التراكية عشان الاكل ما يبدأش يدخل فين؟ ما يدخلش في التراكية بتاعتي او الجهاز التنفسي بتاعي ويؤدي الى الوفاة لا قدر الله. epiglottis ادينا بنقول اهو الفانكشن بتاعته close off the opening of trachea during swallowing to forbid، عشان يمنع or prevent، الاتنين نفس المعنى. food entering the trachea، بيمنع دخول الاكل في ايه؟ في التراكية. ودلوقتي هنبص على البروسيس دي، عبارة عن swallowing process، عملية البلع. هنلاحظ ان هنا الابيكلوتس بيروح قافل على التراكية، عشان يمنع دخول الاكل اللي هو ماشي ده في الجهاز التنفسي بتاعي او respiratory system او التراكية، وبيجبره ان هو يدخل في الاسوفاجس. Number 4 bronchi or two bronchi. The bottom of trachea، أسفل التراكية، branches into two narrow tubes، بتتقسم ل two narrow tubes يعني أنبوبتين ضيقتين called bronchi. Enter the lung، كل واحدة فيهم بتدخل إيه؟ lung right و left. طيب lungs أو two lungs. bronchus is divided into bronchioles. أنا عندي هنا قلنا bronchus قبل كده، إن البرونكس دي لما أقول one bronchus لما أقول واحدة، لكن bronchi لما أتكلم على إيه؟ اتنين أو أكتر، اللي هي الجمع بتاعها. bronchus is divided into bronchioles inside each lung ending in alveoli، يعني بتنتهي بحاجة اسمها alveoli. هتخيلها كده شبه المصاصة بالظبط، عبارة العصاية بتاعتها دي عبارة عن bronchioles، والمصاصة نفسها دي تعتبر ايه؟ الالفيولاي بتاعتي. بس ليها اسم تاني بسميها air sacs which is surrounded by network of blood capillaries، متحاطة بنتورك يعني شبكة من البلاد capillaries، زي ما احنا شايفين كده ايه في الرسمة بتاعتي او الفيديو بتاعي. in where gas exchange occurs، يعني بيحصل فيها تبادل للغازات. ايه الفرق ما بين exchange و exchange؟ exchange يعني تغيير، exchange يعني تبادل، يعني هو بيدي ده حاجة والتاني بيديله حاجة. the two lungs occupy the thoracic chest or chest cavity، يعني موجودة فين؟ في الثوراسيك أو الشست cavity اللي هو تجويف الصدر. and they are entirely surrounded by ribs، يعني متحاطة كمان ربنا سبحان الله حاميها بإيه؟ بالضلوع بتاعتنا. ونيجي هنا للسؤال اللي قلنا عليه، سؤال المتفوقين والشاطرين. give reason. The alveoli surrounded by network of blood capillaries. الالفيولاي محاطة بإيه؟ blood capillaries. blood capillaries في الالفيولاي وظيفتها مختلفة تماما عن النوز. هنا بتعمل إيه؟ بقول to allow gas exchange، يعني بيسمح بإيه؟ بتبادل الغازات between the air sacs and blood. الاير sacs بتطلع لي من الاير اللي عندها، بتدي للبلاد اكسجين، وبتاخد من البلاد كربون دايوكسيد جاز. طيب diaphragm ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن muscle. بقول diaphragm muscle او بقول diaphragm separates the thoracic cavity from the abdominal cavity. الثوراسيك اللي هو ايه؟ الصدر، والابدومينال اللي هي البطن اللي احنا اخدناها قبل كده في الليسون 1 لما قلنا السمول انتستاين موجودة في مين؟ في الابدومينال كافيتي. اللي بيفصل ما بينهم ده اسمه diaphragm. طيب نمبر 2 بيعمل ايه؟
It helps in mechanism of respiration. بيساعد على عملية التنفس. هي ميكانيزم يعني طريقة التنفس. هناخدها دلوقتي بالتفصيل، هنعرف ازاي بيحصل الميكانيزم of respiration. Questions. Write scientific term. The process by which human can get energy from the burning of digested food. mean. A common cavity leads to esophagus and trachea. Common cavity قلناها من الدرس الأولاني. مين common cavity؟ طيب. It warms بيدفي the air before entering the lung. مين اللي بيدفي الهواء قبل ما يدخل لللنج؟ أول مدخل ليا فين؟ طيب. They obstruct and filter dust and microbes from the air. بيحجز لي الميكروبس والأتربة. تمام؟ دي مين؟ The process in where the air rich in oxygen enters into the lung and air rich in carbon dioxide gas released outside the two lungs. هنوقف الفيديو زي ما تعودنا وهنحل بإيدينا وبعد كده نكمل الفيديو مع بعض ونشوف حلنا صح ولا غلط. Number 1. Write the scientific term. Question number 1. Respiration. البروسيس اللي الإنسان عن طريقها بياخد الانرجي بسميها ايه؟ respiration. الcommon cavity الفارنكس. Number 3. warms the air before entering the lung blood capillaries مش الهير. They obstruct and filter the dust and microbes from the air اللي هو ايه؟ hair and a mucus layer. The process in where البروسيس اللي فيها الاير بيدخل rich in oxygen enters the lung and مهم قوي and دي the air rich in carbon dioxide released outside the lung يبقى دي respiration. لو كملتها كاملة دي تعتبر respiration. It ejects up or sweep out يعني بيطرد the strange objects that enters the trachea. مين اللي بيطرد أي حاجة غريبة داخل التراكية؟ It closes off opening of trachea during swallowing. بيقفل التراكية وقت البلع to forbid or prevent food from entering the trachea. It's surrounded by a network of blood capillaries in where gas exchange occurs. كل ده أنا ممكن يجيلي في شكل choose. يعني كل scientific term ده إذا ما كنتش عارفة الإجابة بتاعته كويس قوي أنا مش هعرف أحل. طيب مين اللي محاطة ب network of blood capillaries بشعيرات دموية صغيرة وبيحصل فيها exchange of gases. Number 9. It separates the thoracic or chest cavity from abdominal cavity. في خط كده في حاجة بتحجز ما بينهم. Number 10. A tube surrounded with incomplete cartilaginous rings. مين اللي عندها incomplete cartilaginous rings؟ نوقف الفيديو ونرجع تاني بعد ما نحل نشغل الفيديو ونشوف إجابتنا صح ولا غلط. يلا نصحح مع بعض. Number 6. Eject up the strange object cilia. Number 7. It closes the opening of trachea epiglottis. Surrounded by network of blood capillaries in where the gas exchange occurs alveoli. Separates the thoracic cavity and abdominal cavity أو from abdominal cavity diaphragm muscle أو diaphragm. Tube supported with incomplete cartilaginous rings اللي هي الايه؟ trachea. ويا رب نكون حلينا صح. Complete the following. The more active your body is كل ما بنعمل activity your respiration times عدد مرات التنفس اللي بيحصل لها. يعني يقصد بيها بتزيد ولا بتقل. The respiratory system consists of بيتكون من ايه؟ space and space. هكتب الخمسة اللي موجودين ايه عندي. Nose is lined with الأنف موطنة بإيه؟ to filter the dust. مين اللي بتعمل ايه؟ بتعمل filter أو بتحجز dust and microbes. And has space to warm the air before entering the lung. بتدفي الهواء قبل ما يدخل. Pharynx common cavity leads to E and E. Diaphragm separates space from space. Any cavity and any cavity. Epiglottis closes off the opening of E. بتقفل الفتحة بتاعت مين؟ during E. وقت E. أنا عمالة بترجم على فكرة بس بعد كده محدش هيترجم لنا في الامتحان فلازم كل الكلمات دي نكون مذاكرينها كويس جدا عارفين نكتبها كويس جدا عشان محدش هيساعدنا في الامتحان. نوقف الفيديو
ونبدأ نحل مع نفسنا وبعد كده نشغل ونشوف إجابتنا. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ حل مع بعض. Number 1 increases. كل ما بيزيد الأكتيفيتي عندي كل ما إيه times، يعني إن عدد مرات التنفس بتزيد. respiratory system consists of بيكون إيه nose, pharynx, trachea, bronchi to lungs. nose is lined with a mucus layer and hair. ده اللي بيعمل filter للدست. and has إيه عندها إيه كمان blood capillaries to warm the air before entering the lung. Number 3 pharynx common cavity leads to إيه بيوصل لمين للتراكية والإيه والإسوفاجس أو الإسوفاجس والتراكية، مش هتفرق معانا عادي يعني. diaphragm separates the chest cavity and from abdominal cavity، بيفصلهم عن بعض. Number 5 epiglottis close off the opening of trachea during swallowing. وقت البلع. يا رب يكون في ناس خلصت قفلت الامتحان، ولا بلاش كلمة الامتحان دي عشان محدش يتخض، يكون قفل الأسئلة. at the top of trachea are في حاجتين اتنين موجودين فوق التراكية A and A. The bottom of trachea branches into the two narrow tubes called E. Enter the lung. بتدخل إيه جوه lungs. Bronchus is divided into A inside each lung ending in A اللي هي اسمها air sac. Number 10 alveoli is surrounded by network of محاطة بإيه in where gas exchange occurs اللي بيحصل فيها exchange of إيه gases. 11 two lungs occupy the space cavity any cavity and they are surrounded interiorly surrounded by إيه برضو إيه هنكتب نشوف إيه هي محاطة بإيه. نوقف الفيديو ونحل ونرجع مع بعض تاني نشوف إجابتنا صح ولا غلط. Number 7 at the top of trachea في عندي حاجتين اللي هي larynx epiglottis. Number 8 the bottom of trachea branches بتتقسم لإيه ل two narrow tubes اسمهم إيه two bronchi أو البرونكاي. الاتنين صح. Bronchus is divided into bronchioles inside each lung ending in alveoli. Number 10 alveoli is surrounded by network of blood capillaries أو الشعرات الدموية in where gas exchange occurs بيحصل فيها إيه exchange of gases. The two lungs occupy the space cavity موجودة في chest cavity. عندنا اللنج فوق مش تحت في الشست مش في الابدومينال. And they are interiorly surrounded by ribs محاطة بالضلوع بتاعتنا. Give reason. Number 1 nose is lined with mucus layer and hair. ليه مبطنة mucus layer and hair كده؟ يبقى عايز مني ايه الفانكشن بتاعت mucus layer and hair. Number 2 there is blood capillaries in the nose. البلاد capillaries في النوز وظيفتها ايه؟ في النوز ليها وظيفة وحوالين الالفيولاي ليها وظيفة تانية خالص. Number 3 the alveoli surrounded by network of blood capillaries. ليه حواليها blood capillaries؟ breathing through the nose is preferable than breathing through the mouth. ايه اللي في النوز بيختلف عن الماوث اللي بيخليني ايه افضل ان انا اتنفس عن طريق الايه الانف. نوقف الفيديو ونبدأ نحل يلا. Number 1 lined with mucus layer. النوز lined with mucus layer to obstruct and filter the dust and microbes from the air عشان ايه يحجز الأتربة والايه والميكروبس. There is blood capillaries. blood capillaries في النوز وظيفتها ايه؟ it warms أو to warm the inhaled air. يعني ايه inhaled air؟ يعني الهواء اللي داخل. نسيت كلمة inhaled مش مشكلة to warm the air هتمشي. The alveoli surrounded by network of blood capillaries بتعمل ايه؟ to exchange gases. breathing through the nose before preferable than breathing through the mouth. بيفضل ان احنا نتنفس عن طريق الانف يعني افضل من الفم. ليه بقى؟ because the nose contains mucus layer, hair and blood capillaries that filter and warm the inhaled air. لان فيها كل دول بيعملهم ايه؟ بينقوا الهواء وفي نفس الوقت ايه؟ بيدفوه.
look at the opposite figure then answer. يعني ممكن يجيب لي حاجة زي كده ويشاور لي على organ معين ويقول لي ايه ده اسمه ايه، الفانكشن بتاعته ايه، يعتبر برضو تشوز زي ما عملت كده في الامتحان الالكتروني اللي فات. اللي ما حلوش يبقى يرجع يحله تاني ويشوفه. This figure represents space system. بيتكلم عن انهي system. Number A is ال A دي اللي بيشاور عليها دي فين؟ its function. Number B is its function. Number C is its function. Number D is its function. Number E its function. بقى تحتها ال its function بتاعتها، الفانكشن بتاعتها. تمام؟ هنوقف الفيديو وهنحل، واكيد محدش هيحل ده غير الشاطرين بس. يلا. This figure represents respiratory system. Number A trachea. الفانكشن بتاعتها ايه؟ it ejects any strange things by cilia. احنا ما خدناش فانكشن بالظبط للتراكية، بس هي يا اما بنقول it eject up any strange thing by cilia لان cilia جواها، تمام، او ان انا بقول ان هي بتوصل الاير بالايه لحد ايه التو برونكاي from the nose to ايه to bronchi او from the larynx from the pharynx to bronchi. Number B is alveoli. وظيفتها ايه؟ exchanging of gases. Number C bronchus. عشان كده بقول، عشان هي مشاور لي على واحدة بس مش مشاور لي على اتنين، عشان كده بقول bronchus مش bronchi. Its function it allows air to pass from trachea to lungs. Number D is lung. الفانكشن بتاعتها contains alveoli in which exchange of gases is occurred. بيحصل موجودة فيها الالفيولاي اللي هي اساسا ان انا ايه اهم حاجة عندي موجودة ان انا بعمل exchange of gases لان دي وظيفة الريسبيراتوري سيستم كله. طيب number E is diaphragm muscle. المسل دي اسمها diaphragm. Its function separates the thoracic cavity from the abdominal cavity or بقول it helps the mechanism of respiration. بتساعد في الميكانيزم of respiration. طب ما تيجي بقى نشوف قصة الميكانيزم of respiration دي عشان اقول لها كذا مرة ومش عارفين هي ايه معناها ايه. جينا الميكانيزم of respiration. inhalation process. الميكانيزم عبارة عن ايه؟ الميكانيزم of respiration بيتقسم لحاجتين اتنين، حاجة اسمها inhalation باخد نفس، وحاجة اسمها exhalation بطلع ايه النفس بتاعي. inhalation process بقول the process in which اللي فيها the air rich in oxygen، يعني الهواء بيبقى مليان بالاكسجين enters the lung. يبقى تاني the process in which the air rich in oxygen enters the lung. طب exhalation عكسها، in عكس الاكس. exhalation process the process in which the air rich in oxygen، لا دخل oxygen هيخرج ايه carbon dioxide gas goes out the lung، يعني بيخرج من ايه اللنج. mechanism of respiration. اول حاجه هنشوف في الانهوليشن اللي بيحصل. اول حاجه بيقول the diaphragm muscle contracts. هو شكل ايه منحني شويه، يعني بيحصل له contract زي ما احنا شايفين كده في الرسمه او في الفيديو، بيبدا ايه يتشد لتحت بينزل لتحت. يبقى the diaphragm muscle contracts and moves down. طيب the thoracic cavity من جوه بعد ما هو نزل ساب فراغ جوه، فبنقول ايه enlarged. the thoracic cavity enlarged. تجويف الصدر ايه كبر. اخر حاجه عندي بقول the air rich in oxygen enters the lung. اللي بيحصل بيبدا يعوض المسافه اللي سابها دي، بيبدا بان هو يدخل هواء اللي جوه ايه اللنج. يبقى number 1 diaphragm muscle contracts and moves ايه down. thoracic cavity enlarged. the air rich in oxygen enters the two lung. Number 2 the process of exhalation. لما يبدأ يخرج كأنه زق الهواء بره، فبيحصل له ايه الدايفرام بيحصل له ريلاكسز وايه بيبدأ ايه يرتاح تاني يريح تاني ويبدأ يرجع لايه يرجع لوضعه الطبيعي اللي هو كان فوق. يبقى هنقول diaphragm muscles relax and moves ايه up. بيحصل له ايه moves up. the thoracic cavity في الحالة دي يحصل له ايه becomes narrow. بيبدأ يضيق، هو زق لفوق فبيبدأ ايه يضيق. اخر حاجة بقول the air rich in carbon dioxide gas moves outside the lung. بيبدأ يخرج الاير بس مع الايه المرة دي مع كربون دايوكسيد جاز زي ما احنا كده شايفين ايه الحركة بتاعته في ايه في الفيديو. exchange of gases.
التبادل بتاع الغازات، تبادل الجازز بتاعتي. مين الجازز اللي هيتبدلوا مع بعض؟ الكربون دايوكسيد جاز and oxygen. طيب بيقول لي exchange of gases occurs between the air exists in alveoli، ما بين الاير اللي موجود في الالفيولاي مع البلاد الفلوز ان ايه blood capillaries، يعني اللي ماشي في ايه في البلاد capillaries. الاير هتدي له ايه وهتاخد من هتدي البلاد اير ايه وهتاخد من البلاد ايه. بيقول لي blood leaves بيسيب مين؟ الكربون دايوكسيد جاز. البلاد ده جاي منين؟ جاي من all body parts، جاي من جسمه كله معدي عليه، فبيبدا ايه بيدي الالفيولاي ايه الكربون دايوكسيد جاز. طب هو هيسكت ما ياخدش منها حاجه؟ لا، هياخد منها الاكسجين. هو بيرمي لها الكربون دايوكسيد جاز عشان هو مش عايزه، ويبدا ياخد الايه الاكسجين. بياخد الاكسجين ده بيوديه فين؟ distributes it all over the body cells، بيبدا ياخده ويمشي بيه كل الجسم، يبدا ايه يوزعه على السيلز. كل اللي عايز ايه اكسجين بيديله، ويرجع ياخد من الكربون دايوكسيد جاز ويرجع تاني يديه مين؟ للالفيولاي. طيب components of exhaled air، الهواء اللي خارج مننا ده بيتكون من ايه؟ exhalation air او exhaled air contains حاجتين اتنين، carbon dioxide gas and water vapor as products of respiration process. طب الووتر فيبور ده انا الاحظها ازاي او اتاكد من الموضوع ده ازاي؟ في الشتاء لما احنا بيكون ايدينا ساقعه بنبدا ايه نحاول ندفيها، بنعمل حركه كده، بنعمل كده بنحاول ندفي ايدينا. لو جينا لمسنا ايدينا بعدها هنلاقيها كأن فيها ايه حبه ميه. اخدنا في الترم الاول ان الكوندنسيشن بيحصل لما الووتر فيبر بتلاقي ايه بتلاقي cold surface. طب انا في الشتاء تبقى ايديا ساقعه، فلما ببدا اطلع هواء من الاكسهاليشن بروسيس فبيبدا ايه بلاحظ ان في ميه. وجود الميه او ان انا ملاحظه ان في ميه، هو اصلا ما فيش في الجو ميه، ده معناته ايه ان الووتر فيبر اللي طالع من بقي انا بيبدا ايه بيحصل له كوندنسيشن على ايه على ايدي. اخر حاجه عندي وكده بنكون خلصنا الدرس. keeping respiratory system healthy، زي ما اخدنا keeping the digestive system healthy، ازاي نعرف ازاي نحافظ على respiratory system. number 1 skipping in crowded or poor ventilation places، يعني ايه ابعد عن المناطق المزدحمه. crowded يعني مزدحمه، poor ventilation يعني سيئه التهويه، الاماكن اللي سيئه التهويه. طيب number 2 keeping off the severe cold، ابعد عن ايه ما احاولش اتعرض لايه الحاجات اللي تسبب لي نوبات ايه برد او ايه او انفلونزا او كحه او كده. having fruits rich in vitamin C، زي مين؟ زي الجوافه والايه والاورنج، الاتنين فيهم ايه فيهم فيتامين سي عالي جدا. to protect yourself from the cold، نحمي نفسنا من ايه من نزلات البرد. number 4 stop talking or being passive smoker، ما تدخنوش. تمام. وايه كمان ما نقعدش جنب حد بيدخن. باسيف سموكر يعني ايه مدخن سلبي. مدخن سلبي يعني ايه لما انا افضل قاعد فتره طويله مع حد بيدخن فكاني بالظبط انا بدخن، فده اسمه باسيف سموكر. تمام، مدخن سلبي، وده بيكون طبعا اخطر كمان من اللي بيدخن نفسه. وبكده نكون خلصنا اخر جزء في الريسبيراتوري سيستم، ويا رب يكون سهل ونذاكر كويس جدا جدا جدا. نبدا بقى في الاسئله بتاعت الجزء الثاني. يلا نبدأ نحضر الورقة والقلم. Questions. Complete the following. Number 1. Space muscle helps in mechanism of respiration. من المصل اللي بتساعد في respiration. Exchange of gases occurs in lung between space and space. في الحالة دي هقول ما بين مين فين، ما بين كذا in كذا and كذا in كذا. Number 3. Air enters the lung during the process of A. بيدخل لللنج البروسيس دي اسمها ايه and leaves them during the process of A. During the inhalation process the diaphragm muscle A and moves A، بيحصل لها ايه وبعدين بتتحرك لفين فوق ولا تحت. thoracic cavity بيحصل، وبعدين الثوراسيك كافيتي بيحصل له ايه then the air rich in A enters the two lung. احنا نحاول نتعلم صح ونراجع ونذاكر كويس جدا في شكل كومبليت وشكل ايه الجيف ريزون زي ما هو الجيف ريزون. وان شاء الله عشان لما يجينا الامتحان تشوز يبقى انا اعرف احل كويس جدا. exhalation air contains space and space
as product كناتج من ايه؟ من respiration process. Number 6 during the exhalation process في ساعة exhalation. X يعني ايه؟ دايما حاجة خارجة. exhalation process the diaphragm muscle A and moves A. Number and thoracic cavity بيحصل له ايه؟ then the air rich in space moves outside the lung. معاه بيكون مليان بإيه وبيخرج من اللانج. هنوقف الفيديو، يلا نبدأ نحل ونرجع مع بعض تاني عشان نشوف حلنا صح ولا غلط. Number 1 diaphragm muscle helps in the mechanism of respiration. Exchange of gases بيحصل ما بين ايه؟ between air in alveoli and blood in blood vessels. تاني air in alveoli and blood in blood vessels. Air enters the lung during the process of inhalation and leaves during the process of exhalation. During the inhalation process, the diaphragm muscle contracts and moves down. The thoracic cavity enlarged بتبدأ تكبر. Then the air rich in oxygen enters the lung. Exhalation air contains في لسه قايلينها حالا carbon dioxide gas and water vapor. طيب number 6 during the exhalation process exhalation في الخروج بخرج هواء the diaphragm muscle relaxes and moves down moves up. The thoracic cavity becomes a narrow. يبقى أنا عندي during exhalation process the diaphragm muscle relaxes and moves a up. The thoracic cavity becomes narrow. ليه؟ لأن احنا قلنا هي لما بيطلع لفوق بيبدأ يضغط عليه. Then the air rich in carbon dioxide gas moves outside the lung. وجينا هنا للجيف ريزون، سؤال الشاطرين والمتفوقين. The exhalation air is considered different يعتبر مختلف from the inhalation air. ليه الاكسهاليشن الهواء اللي خارج مختلف عن الهواء اللي داخل؟ exhalation air بيختلف عن inhalation air. Number 2 you should eat fruits rich in vitamin C such as orange and guava. ليه المفروض ناكل حاجات فيها فيتامين سي؟ تمام، يلا نوقف ونحل. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا number 1 because the inhaled air rich in oxygen while the exhaled air rich in carbon dioxide gas and water vapor. لان الهواء اللي داخل مع اكسجين والهواء اللي خارج مع كربون دايوكسيد جاز ووتر فيبر بس. number 2 you should eat the fruits rich in vitamin C. ليه المفروض ان انا اخد حاجه فيها فيتامين سي to keep your respiratory system healthy عشان احافظ على الجهاز التنفسي بتاعي من الامراض ومن العدوى والعياذ بالله. وبكده نكون خلصنا lesson 2 بكل اجزائه. نذاكره كويس جدا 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 وما ننساش نحل الامتحان الالكتروني اللي موجود في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.